أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. ما شاء الله. جزاء من ربك عطاء حسابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. ما شاء ما الله. شاء الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. ما ما شاء شاء الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. ما شاء الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال
والملائكة صفا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا يوم يقوم الروح يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق ذلك اليوم الحق